السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة ماهر حسن في الجزء الخاص بمشاركة البيانات الجغرافية. دي سلسلة جديدة إن شاء الله هنشارك مع بعض البيانات الجغرافية، مثلا الشيب فايلز أو حتى الجيو داتابيزز بكل أنواعها، وهنشارك مع بعض إن شاء الله بعض الرسائل العلمية الماجستير والدكتوراه وبعض الكتب الخاصة بنظم المعلومات الجغرافية. احنا النهاردة المشاركة بتاعتنا عن اليو تي ام زونز، اللي هي دهيت 65 مثلا 36 37 38 39 40 وهكذا. شايفين يا جماعة ده اليو تي ام زون اهي، اللي هو ميركيتو يونيفرسال ترانسفيرس ميركيتو، اللي هو نظم الإحداثيات المسقطة بتاعة ميركيتو. تمام، احنا تقريبا معظم الناس اللي بتشوفنا في القناة هنا بتشتغل يا إما في مصر يا إما في السعودية. فاحنا معانا دلوقتي، وكان كتير قوي بيقول لنا أنا عايز أعرف الزوم بتاعي فين، أنا عايز أعرف الزوم بتاعي فين. طيب دلوقتي مثلا انا عندي اليو تي ام زونز اهو، وده ان شاء الله اللي احنا هنشاركه معاكم. هحط لكم باذن الله رابط قناه التليجرام تحت الفيديو، واحط لكم كيو ار كود عشان ايه تدخل على طول لو انت حابب تعمل سكان للكيو ار تدخل على طول على قناه التليجرام. طيب نضغط كليك يمين وهقول له اوبن انتربريت تيبل. هنلاقي بس هو هنا مفيش غير اللي هو فيلد واحد بس اسمه زون. تمام، دي كل الزونز اللي معانا. عايز تروح مثلا على اي زون، انا عايز اروح مثلا على الزون بتاعتنا زون 36 مثلا اهي، بتلاقيه بيدخل لك على الزون 36. اتفقنا؟ طيب طب انا اعرف ازاي المكان بتاعي، او اعرف ازاي فين الشغل بتاعي؟ بصوا انا عندي مثلا خريطة اهوت لعفيف، عندي صورة اي سي دبليو لعفيف، يعني صورة مسقطة معرفة جغرافيا طبعا. انا عايز اعرف انا دلوقتي في انهي زون، اعمل ايه؟ تضغط كليك يمين، زوم تو لير، طبعا لازم يبقى اليو تي ام زون دي موجودة. تمام، هنضغط كليك يمين، زوم تو لير. انا دلوقتي واقف فين؟ ادي عفيفة، انا عايز اطلع فوق خالص بحيث تظهر اهو، اهي ادي اهي، قال لك ان ده الزون 38 وهكذا يا شباب. ده الزون كام؟ 38. طب لو فضلت ترجع كده بصوا، ادي الزون 38 اهو. وكمان دي موجودة في المحافظة اهيت، شايفين يا جماعة عفيفة اهي الصورة. تمام، ادي الصورة بتاعتنا. تمام، يبقى احنا كده عرفنا ازاي نعرف الزوم بتاعنا. وزي ما قلنا ان شاء الله هسيب لكم قناة التليجرام في وصف الفيديو، وهسيب لكم كيو ار كود عشان تدخل على قناة التليجرام، واشتركوا هناك يا جماعة لان احنا هنحط هناك حاجات كتير. شكرا لحضراتكم، نشوفكم ان شاء الله في محاضرات ودروس قادمة.